أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول كتابيا إني ظننت أني ملاك حسابيا فهو في عيشة راضية في جنة عالية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم وأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول يا ليتني لم أوت كتابيا ولم أدر ما حسابيا يا ليتها قالت القاضية ما أغنى عني ماليا هلك عني سلطانيا خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ضرعها 70 ذراعا فاسلكوه صدق الله العظيم.